السلام عليكم، شلونكم وش اخباركم؟ مثل ما عودناكم في برنامج خوش كلام، دائما نحاول نستضيف شخصيات بحرينية لها قصص نجاح في مجال عملها وتكون مميزة باللي تسويه ومبتكرة ومبدعة. ضيفنا اليوم هو أحد زباين البنك، وهو اللي أنا أعتبره من أنشط تجار البحرين، اللي قدر يتميز بشغله وإبداعه وطيبته وأخلاقه مع الناس. رحبوا معاي الأخ محمد علي الجابري، مؤسس وراعي شركة 196 للاتصالات. أخوي محمد، شلونك وش أخبارك؟ الحمد لله، فضل من الله يطول بعمرك ويعزك، اللهم لك الحمد ولك الشكر إن شاء الله. الحمد لله، إن شاء الله دوم الحمد لله. محمد، احنا نشوفك الله يسلمك قصة نجاح في السوق، وواحد من المتميزين والمبتكرين في سوق البحرين. ودنا تقول لنا شلون جاتك الفكرة وشلون بديت؟ شو اللي طرأ على بالك؟ يعني اروي لنا هالقصة من قلبك مثل ما يقولون، الله يسلمك. مشكور أخوي ناصر، يعني أنا أولا من المتابعين حقك طبعا، وأحب الأشياء الإيجابية اللي دائما تتكلم فيها. من طيبك، الله يسلمك. وأشكرك على هذه الدعوة، وأنا بتكلم اللي في قلبي يعني. تفضل تفضل. اي نعم، احنا بدينا في فخر الكترونيك. نعم. بديت بياع. ما شاء الله. اي والد الله يطول بعمره ويحفظه ان شاء الله. الله يحفظه يطول في عمره. كان هو يدير محطات احمد وعبد الله فخرو تقريبا 50 سنه. فانا طبعا الثانوي خلصت الثانوي، بس على ايامنا كنا يعني شياطين الدراسه، اهمنا اللعب. فكمدرسه كانوا كل المدرسين يحبوني عاد انا الحين اعرف يعني يحبون اخلاقي، غشمرتي. فسر نجاحي كانت متابعه الوالد لنا، كان بشكل كنا مدرس في المدرسه. نعم. والمدرسين كانوا يعطوني على الحافه ان انجح، بس يقولون حق اخلاقه. بلى. وهذه ما في اثنين يختلفون عليها، الله يسلمك. اي الله يطول بعمرك، جزاك الله بخير. الوالد قال محمد احنا بنوديك دراسه ويا ولد عمتك كولورادو امريكا. انا بعد استانس، قلنا بعد امريكا؟ الحين كنت العب سله في المنتخب. اي نعم، ما شاء الله. اي قال لي بس روح تعلم لغه انجليزيه، بشغلك في فخرو ان شاء الله هناك يقبلونك. وذي قلت له فخرو حق شنو؟ قال لي لغه انجليزيه، التعامل ويا الناس. ما عمري اشتغلت. قلت له ان شاء الله حاضر. فقعدت وياه وسالني، قال لي محمد تعرف انجليزي؟ فقلت له يعني انا شوي استوعب، يمكن شوي اتكلم. قال لي تعرف كمبيوتر؟ قلت له لا. اي نعم. قال لي تقدر تبيع؟ قلت له بحاول ان شاء الله، ما اعرف لكن جربني. نعم. قال لي بنعطيك 199 دينار، بالنسبه لي مبلغ قبل 25 ما اتذكر كم سنه. نعم. فبديت يوم نزلت وياهم فخروا على الساحه، فسبحان الله عقب 6 شهور على السريع ما شفت الا ظرف كوميشن 800 900 من 199. البحرين الوحيد كنت الكوميشن بروحه. نعم. فبعدين حطوا صوتي ان الناس تسمع صوتي، تعالوا 1 2 3 4 الى اخره. وانتبهوا ان ذي البحريني كل الزباين اتي بس تبطل باب تبي محمد، لان انا اتكلم بواقعيه. البرودكت اللي عندهم كانوا يشوفون بعض البضائع تمشي بشكل غريب، كانوا يقولون ليش هذه مركز على ذي؟ قلت لهم لان انا اثق في ذي. نعم. صعب ان واحد يقول لي 1 يعني 1 2 3 مش، لان انا قناعتي هني، لان انا لحد الان يقيدوني انا يعني في موجب العمل، لكن بعد نفسي انصحك يا ناصر تجيني ترى خذ 1 2 3 خلني قاعد. ولد عمي الله يذكره بالخير محمد بالجابري ويرحم والديه، اتصل لي قال لي مجمع التامينات، طبعا هاي من خلال سمعتنا قاموا ينادوني محمد فخرو، يتصلون فخرو محمد فخرو. اي صارت الناس عزبالهم ان انا ولد فخرو. صحيح. ويزيدنا شرف ان شاء الله، ما عليهم زول. شرف للجميع. قال لي محمد عندنا في القوسي ما كان في احد، في محل بوتيك وعندنا محل عطورات. نعم. قال ليش ما تفتح محل تليفونات؟ ليش؟ لان كان اي شيء كان فخره، مثلا هم عندهم بس اريكسون او سكان اريكسون ذاك الوقت. اي اريكسون. كانت الناس تبي نخدمها في اشياء ثانيه، فكنت انا طبعا في ذاك الوقت يعني الله يسامحني كنت احاول اوجههم باي طريقه، حتى لو من حسابي الخاص اخذ من المحلات واقول متفضل، لان الوكاله عندها ليمت في المشتريات. صحيح. فقال لي محمد انت كل من يتكلم ومستانس لك افتح محل. قابلت ولد عمي وكان الله يذكره بالخير مدير مجمع التامينات اللي هو عبد المنعم المحمود، طبعا تقاعد والحمد لله سوى اللي عليه وزياده الله يبارك فيه ان شاء الله. رحت قعدت يا ولد عمي، رواني المجمع على السريع، قلت له ابي ذي المحل، انا من النوع اللي اشارك واخذ راي واتردد وذي، لكن في النهايه سبحان الله اتبع قلبي. فاخترت المحل صغير. اول شيء فيجن عندي شلون اخلي اكسسوارات معلقه من غير ديكور. طبعا مو بس لان انا افكر انها تكون حلوه، لا، لان جيت حق الوالد يوم بفتح قال لي محمد انت شو تقول؟ انت طرطنقش عارفك في التجاره. قلت له يبا يعني ما اعرف، ابي اشتغل وابي جربني. قال انت بيزات حاطهم في السيايير ولا تجمع بيزات؟ وبيزات مو عندك، وين بيزاتك؟ كان عندك الحين 20 30 الف دينار، ما تستحي على وجهك جاي بعد تقول لي انا ابي شو اسمه اي تجاره، بوديك اسافرك بس خلاص انت بتسبب حق روحك مشكله. قلت له يبا بستري قلب الابو
نعم. يحب الابن وما بينام الا يسوي اللي يبيه. نعم. قال يلا هاي الريال بايعه مخلص، خلنا نشوف سالفته بالضبط. ايش تبي؟ فقلت له ابي شيء كله جزاز، ورحت السعوديه. انا اختصر لك، خذيت العلاقات اللي تدش في الجزاز وفوق حطب، كان كل شيء معلق، ويا بيت تحط سمك صغير. ليش؟ احب الناس تلتفت، ما في احد، بس كانت السينما شغاله. بس السينما. اي. فالناس فاضيه تروح السينما، ما عندها الا 1960 سيتي، ومين؟ بحريني مسكين قاعد. بلى. زين. عادل محمود عندنا واحد، قلت له انا بروح دبي، كلهم تجار، انا كنت خلوني حتى مسؤول الديلر في البحرين. أي. فكان الكل يحبني يبي يساعدني. عادل محمود قال روح سوق دبي. دخل سوق دبي. انا الحقيقه ما عجبني سوق دبي اللي هو من جانب اللي هو السوق اللي راحوا في ذاك الوقت، لان كانت الاشياء فلسين تجاريه، فكنت اتعمق لاني طالع من وكاله. فانا كنت متاكد راحيت حق شغلات، فكانت الجماعه تضحك تقول مينون هاي ايش ليه يشتري سماعه بهالسعر، احنا نشتري ربيه نبيعها ب3 دينار. أي. او 5 دينار ذيك السنين. فانا كنت اخذها ب3 دينار 4 دينار عشان ابيعها ب6 دينار. يعني الربح اقل لكن الكواليتي والجوده. الكواليتي افضل. نعم. الله وفقنا في ذي المحل. الوالد جزاه الله الخير سلمني المبلغ، مشكور ولد عمي محمد الجابري على الشورى. سبحان الله، هذه عقالي ناصر كان يفتر. بلى. اقعد من الزباين اللي تنزل من السينمات، والله في ذاك الوقت يعني سبحان الله على نيتنا، هاي اشيل بكشه، لا عندي محاسب ولا شيء. وطبعا انا تميت اراقب المحل لان كنت اشتغل في فخره، فخلال 4 شهور مخلي بحريني هناك. نعم. نعم. وواحد هندي الله يذكره بالخير رضوان. فشفت ان لا لازم اكون انا موجود هناك. قلت حق فخره انا امنت كل شيء، وان شاء الله اصير اكبر موزع لكم باذن الله. نعم. فسووا لي حفله وكرموني، وانسحبت على اساس اقدر اوفي حق نفسي وحقهم، لان ما بقدر اعطيهم حقهم اذا انا اشتغل في التجاره بروحي. نعم. فعلى طول الله يطول بعمرك يوم طلعت من فخره وسووا لي الحفله، التزمت من الصبح لليل. اللي اتذكره ناصر كنت اشيل بكشه، كان الحساب يرتفع تبارك الله، فضل من الله. يعني في اليوم انت ما تقدر تبيع 100 200 زبون في اليوم. اي. فبدات الناس سبحان الله، قعدت افكر في المجمع دي، بدات الناس تطل من وراء الكولومات، المحلات اللي برا. في فتره وجيزه بسيطه جدا، وناس كانوا ليدريه في الشارع، شارع المعارض. انا كان يعني شغلي عيني على شغلي انا، والله ما اعرف شو اللي يصير برا، شو يسوون. 100% ادش ابي اخدم الزبون. كنت وايد انحرج اذا يقول لي عندك هالشغله اقول له ما عندي، يعورني قلبي، واحاول اعرف منو عين واطرشه. نفس الزبون يرجع لي انا ارسلته مكان الصحيح، فيرد يرجع لي. هاي ترى كلها بعفويه. صحيح. صحيح. عقب 9 شهور الخير زاد سبحان الله، يعني صنفت هاللون، اعطيت الوالد 9000 دينار، قال ايش ماله ذي؟ جاي مال 3000 ولدت. قال انت تبوق؟ قال انت تبوق؟ قلت لا والله راح يدور من وراي. اي. بيعرف شو يسوي؟ قال حق الوالده هاي مينون سياره طلعها ما ادري شنو، ما بعرف شو يسوي ولدك انا الحين. ودش قال محمد يعني يصير تبيع سماعه من 4 ل 6 أو 7 بوق؟ قلت له ليش بوق؟ قال خذ دينار على عفويته. صحيح. صحيح. قلت له يبا ما اقدر، يعني هاي اللي برا ياخذونها بربيتين وما تسوى يبيعونها ب5، انا انفعه، هاي المفروض ابيعها ب10 ذيك السنين. فقال ما اعرف يعني. تطمن، هدني الوالد 15 سنه خلاص ما يرجع عني. حلو، يسال ومطمن والحمد لله رب العالمين، وشقيت طريقي. اخذت البيزات عقب ما بعت على صديقي ابراهيم عدنان عباس العمادي، وعطاني المقسوم لله الحمد. قلت لازم اروح هونغ كونغ. شغل الليتات ما يعجبني، كنا نبدل الليتات الصغار حق الناس، كانت كل مشكلتها سوفت وير. فهني انا عرفت ان قاعدين الناس تسوي غلط. التشكيل هذا اللي خليناه حق الزبون المريح بشكل عام، والثقه اللي خليناه معاه هو اللي شجعني بعد اطلع هونغ كونغ على اساس اشوف موضوع الليتات اللي تغير ذي. وهذه اول طقه كانت فيها مدخول جدا كبير. فيطلع علي التليفون دينار، فناديت المحلات قلت لهم انتم يطلع عليكم التليفون 10 دينار عشان تبيعونه ب15، انا بسوي لكم 5، سووا حق الزبون ب10. بديت هني اطور، ابي فرع ثاني، صار عندي الحجم اكبر. التطوير كان في ذاك الوقت بس في القوسي، لان مجمعاتنا ما كان في عندنا ذاك الوقت، ما كان في سيتي سنتر، كان فتح عقب 7 سنين اظني او 8 سنين. وكان القوسي هو توجه العالم، لان اكبر شركات الاتصالات حق موجوده. الاتصالات. نعم. ولله الحمد اللي فضل من ربي، وانا يعني اتكلم والحمد لله، يعني البحرين كلها يعرفون مجمع التامينات لله الحمد اللي سواه اتصالات فضل الله
واعوذ من كلمه انا وتعاون معاي عبد المنعم المحمود مدير المجمع الله يذكره بالخير، واعطاني صلاحيات لان عنده رؤيه في هذا الشخص، ثقه. فقال مجمع مجمعك وانا اشوفك ان انت بتتصرف صح، ويجيب لنا اياهم، احنا اهم شيء نملي المجمع. فجبت شركات كلها من ضمنهم اكبر الشركات بدون ذكر اسماء، كلها الوكالات كلها، يعني حتى الله يذكرهم بالخير فخروا كانوا يتعاونون معنا بالكلام. شفت ان المحلات كلها على مستوى البحرين بشكل عام بدون يعني طبعا عفوا ان لازم انا اكون ليدر على الاقل بخدمة الزبون بشكل متكامل على اساس اتميز عنهم. تليفونات نستبدلها، نكون متاكدين من راحه الزبون من ناحيه القهوه اذا تفضلت عندنا خدمات صحيح. بشكل عام بديت افكر في الكيسات البرودكت. انت اليوم لما تستخدم سماعه او شاحن بيت او اي شيء، اذا ما تعرف ان هاي اللي انت استخدمته 100% سيفتي ودفعت في الشيء قيمته اللي موجوده، القيمه اللي عليه تستحق فعلا انك شريته من ناحيه الكواليتي، من ناحيه البرودكت برودكشن، اسم الشركه، انا ارتاح انت ترتاح، ومضمونه 2 أو 3. تسالني بتقول لي انت ليش اخذت الوكالات؟ قصدك يعني انت البيزات؟ شوف والله العلي العظيم نعم. كان كل همي سمعه هذا الاسم اللي انا بنيته 196، وهو كان يمثل خذيت هذا الاسم بسبب العالم ذي البحرين يتصل 196 باتلكو ذيش السنين. صح. حلو؟ هو الكول سنتر مال فكان ذي الاسم وكنا ندري ان باتلكو بتفتح عقب سنه هني. فهذه السجن اللي ولد عمي قال لي اياه. قال لي ترى بتي باتلكو. قلت له وين؟ قال هناك. قلت له عطني عند الباب. فاول شيء اسم باتلكو كانت الناس اذا تشوفها عزبالها باتلكو ولونه احمر بعد. وايضا على مستوى العالم 196 ترى هي القصد طبعا بآلية باتلكو واستراتيجياتها، لان 196 دوله في العالم. الحين اذا تسوي جوجل 196 دوله في العالم، ايش معناها؟ communicating people. اوكي. هذه معنات الاسم، معنات 196 communicating people اللي هو العالم كله communicating people. ما شاء الله. شركات عندها مواد فوم خاصه معتمده من شركه ابل، لان هي تحارب ابيتي ابل توقعين لي. ابل ما بتوقع لك على اساس هي تزيد من الشركات اللي حولها على اساس تبين لك ابل. انا عندي كل الشركات اللي كاكسسوارات من كذي ابل تشوفها فوق. سالتني مساعد قلت لي ليش اكسسواراتها ازين من سامسونج؟ صحيح صحيح. لان السبب ان شركه ابل لما تعتمد على الشركات الجباره تاخذ مقاييس عوده على اساس يقول لك احنا والله ابروف انت تقدر. فانت لاحظ الحين خلاص تغير وضع المجمع، الكل طلع. احنا طبعا اللي تعودنا كمدخول، يعني كان عندي هناك 4 شورومات على اساس احقق اللي ابيه. صارت الآلية مختلفة، تعودت ان انا اعطي الموظفين اشاركهم واعطيهم الكوميشن واشجعهم واحب يعيشون الحياة الكريمة اللي انا بعيشها. حرصي مو بس لان انا انسان قاعد على مثل ما يقول لك بيزات، لا والله العظيم ما نذكر ذي، لا حرصي على الزبون، حرصي ايش قاعد يصير. لان قلبي يعورني اذا واحد حصل شخص على قولتهم مو من ثقافتنا تعامل وياه. لازم يشوف اسلوبي في التعامل، لازم الموظفين يعرف انا شنو اللي ابي اعطي الزبون. هني انا قعدت افكر لازم نطلع. فرحنا الله يطول بعمرك سيتي سنتر، ما كان عندهم لوكيشنز قبل 6-7 سنوات، واللوكيشنز اللي موجود كان 8000 10000 دينار في الشهر. فقلت لهم بعد ابي افضل، وانا قاعد الحين انحدر في القوسي. الناس انعدمت، ما تقدر تجي، العالم تغير، لأن العالم كله يبي مجمع يكون متكامل. طبعا يعني الله أشاء لله الحمد في الكوفيد، يوم يانا الكوفيد طبعا احنا اوريدي كنا نعاني من الشورومات والوضع العام. فكوفيد طبعا قسم كله. مثل ما تفضلت اخوي محمد عن الكوفيد، اظن انا اذا ما خاب ظني واحده من الحلقات اللي سويتها حق خوش كلام اشرت الى نقطه ان الفنان اللي يقدر يستقل المواقف اللي تصير ويحاول يقوم على ريله مره ثانيه. فانت قلت لي عن نقطه ان انت سويتها من فيديوهات، اذا تقدر تشاركنا في هذه النقطه ولا تقول لنا عنها. كلنا نحس لما ندش شركه او بنك او اي ما كان يكون بالترحيب والاخلاق، وفي نفس الوقت ذي المرحب والخلوق انسان بروفيشنال محترف في شغله. من طيبك الله يسلمك. فانا من الناس اللي اتابع فيديوهاتك، لان بالذات هذا الفيديو بشكل ايجابي خلاني فعلا افكر. ليش؟ لان انت تقيد بنك،
والبي اي اس بي بنك مو بنك عادي، لا طلعات، والحين ان شاء الله طلعاته فوق. الفيديو مالك يا اخي اللي انت تكلمت فيه ان هذه فرصه للناس، لان الدنيا بتتغير، وانت ذكرت ان احنا عندنا ازمات ونطلع من الازمات، ودخلنا من قبل في ازمات وناس خذت الفرص، فلا بد تاخذون الفرصه. هذه الشراره. الفرصه ما قاعد اكلم بالخير، الفرصه هي اللي تولد الافكار وتولد الطرق للنجاح مثل ما يقولون. 100% 100%. وانت يعني الواحد يقدر يتفاوض في هذه الفرص 100%. وانا اتذكر زين ما زين انت اليوم تحطيتني في فريم، فهني انا جاتني الشراره على طول، وانا شكرتك ناصر واتصلت لك. صحيح. جزاك الله الخير. ف على طول هني سبحانك الله يا رب، وانا قاعد افكر بعمق. كنت طبعا السيتي سنتر نوعا ما كل مره يتصلون لي ويعطون لوكيشنات غير، بديت ارد ابي اتصل. طبعا سبحان الله اتصل ذهنيا، مثل ما قلت لك سبحان الله اللي تفكر فيه تجي لك شيء. في الوقت هذه انا خسران كنت في اويسس مبلغ وقدره، يعني بدون ذكر المبلغ وقدره. اويسس على اساس حطيت ثقلي ان انا اطلع من القوسي لانه ما كان عندي في السيتي سنتر. هاي قبل الكوفيد 3 سنوات. الحين بتشوف انت محاضرتك اليات شلون. ما في واحد مثلي غرقان في القوسي يطلع اويسس على اساس ينجح، يتفاجأ انه مو مؤجر 80%، يتفاجأ ان يعني العفو ان المجمع اداريا ما كان في ارض الواقع، مجرد العقود توقعته، لكن ارض الواقع كان اندر كونستراكشن، فتحنا ما كان في محلات، فكان ضرر كبير علينا وما كنا نقدر نطلع لان العقود تحكمك مع الاسف. فكانت مصيبه بالنسبه لي، وهذه ان شاء الله موضوع لازم نتطرق عليه في المستقبل حق الناس اللي مثلنا اللي ممكن نكون برا السوق. وعلما ان هاي الوكالات اللي عندنا طول هالسنين ما حد خذاها، ما نتكلم خذيناها بذاتنا، خذيناها بعفويتنا وعقلنا والطريقه نبي نساعد الناس، وما كانت يمكن معاملتك وطريقتك الحمد لله. فيعني حرام، انا اشوف في نفسي ساعات اكلم نفسي حرام ان انا اكون برا على السوق اذا انا واثق من نفسي شو اقدر اسوي، وهذه هي الثقه بالنفس. شلون اقدر اخدم زبوني؟ شيل 196 من البحرين، شيله. بتشوف وايد ناس تتاثر، لان ليومك هذه ناس ما تقدر تطلع عن شركتي الحمد لله بسبب التفاصيل البسيطه. زين الله لا يغير عليكم ان شاء الله. امين. الخساره اللي جاتني في اويسس خلتني خلاص انصدم، يعني مصدوم في القوسي وطلعنا اويسس لان سيتي سنتر اوريدي ما كان عندنا. على طول ياني تليفون وانا خسران من اويسس وخلاص جاتني الكورونا. ولكن الكورونا فضل الله سبحانه وتعالى الحكومه دعمتنا بشكل رهيب. نعم. وهذه صراحه الدعم كان على مستوى الخليج، من يعني مملكه البحرين على مستوى العالم، وهذه اكيد بدون مجامله من كل جانب، توقيف القروض، التزاماتنا. فتحولت الامور في البحرين ايجابيه، لان الحكومه دائما تعلن اعلانات ايجابيه في الجرايد. ففي ذي الفتره اللي صارت في الكوفيد الاخ ناصر ياني تليفون من السيتي سنتر، هم خسران هني في القوسي وهم في الاويسس. وتتذكر انت في احد مقالاتك عن الاونلاين. نعم. فانا اسست متجر اونلاين، فكانت الفرصه لما المحلات سبحان الله سكر، فكنا احنا يوم اسسنا الاونلاين والله الستور كنا فاتح الشورومات ودبل الناس في بيوتها وتبي تشتري، وكنا نخدمهم بكل التفاصيل في الخدمه ونمشي بالتفاصيل الوقائيه تبع الكوفيد، كل الاجراءات. وكانوا الموظفين لله الحمد اللي عندي كلهم قلبهم علي، لله الحمد اشتغلنا شغل وايد ممتاز. يعني اتصال من السيتي سنتر، طبعا يوم ياني كان في الكوفيد، طبعا صحيح صار اب داون، قمنا نفتح صار ما في اونلاين، رجعنا مره ثانيه ضيق علينا، خسران في اويسس ومتدني في القوسي، والامور كلها مو مصلحتي. كل اللي افكر فيه شلون انا اطلع من السوق، ما يصير اطلع من السوق. انا مو متعود اشتغل، انا ما اعرف اشتغل، انا ريال اشتغل حق نفسي واشتغل حق الناس، تعودت اخدمهم، تعودت اسوي، ما اقدر اذي. يعني شو الحل؟ صح. والتجاره ما بتصير الا بامر واحد، تاء تقي، الف امين، جاء جريء، راء رحيم. نعم. اذا شلت خصله منهم ما ردك تنعدم. حلو. هذه التاجر. يوم ياني التليفون قلت الحين السيتي سنتر اكيد بعد كوفيد ومساكرين واكو ناس تعاني، والحين متصلين لي الحين متفرغين، علما ان الاداره احبهم هناك، يعني في ناس اعرفهم هناك وايد احبهم. نعم. فقال لي انت تعال شوف يمكن في محل مني، الحين انت خسران في اويسس ورادي البيزات كلش ما عندك ابابك والامور متشتته ولا بعارف الرؤيه. قلنا تعال. طبعا ناصر تذكر كلامك، هاي
يعطيك الفرصه اي الاتصال الحين بالفرصة. الفرصه، وتذكر كلامك انت في محاضراتك اللي تقولها والفيديوهاتك هاي الرائعه. قلت انا ايش خسران اذا رحت؟ المحاسب كسر مياديفي، اتش ار كسروا مياديفي، الموظفين كسروا مياديفي. رحت قابلت واحد من الشباب الاذكياء هناك، ابو عيسى، محمد عيسى. انصدمت، يعني عمره صغير لكن كنا شو اقول لك، كنا روبوت، كنا كمبيوتر يمشي، عيونه تلمع من شاشه الكمبيوتر وتحليلات تفاجأت انه يقول لي احنا سوينا سيرش عنك واحنا من سنين نبي ناس تستقطب هاي البراند، وتفاجئنا عندك انت وكيل ومو قاعد عندنا. احنا شلون احنا الحين نبي ناس من برا وناس ندورها وانت موجود في البحرين. فذي الفرصه قلت لهم يا جماعه ترى احنا غرقانين واجاراتكم. فياو تبارك الله بعرض 40% 30%، والاجار كان الصراحه روعه جدا روعه. علما انه الرقم تبي خوفك، خلينا نقول انه يناسبك، يناسبني شيء يناسبك وخايفين. نعم. سويت فيديو بتشيك انا ادفانس 30 مرة 32 الف دينار. قلت انا داش السيتي سنتر وعندي الفيديو مطرشي حق اخوي جمال عسومي. نعم. قلت له ابو عبد الرحمن انا مسوي تشيكات على نفسي قبل لا افتح المحل، سيتي سنتر يبي التامين و3 اجارات تقريبا ب 34 الف دينار، وداش باذن الله ناجح ناجح ناجح، ما عندي مجال للتراجع. طرشي قال لي البطل ليش؟ قلت له طال عمرك مقومات المجمع الناس كلها هابه داخل، وبدات السعوديه بتفتح بعدين، يعني اللي هو بيون السعوديه والخليج والامور تنفتح. اذا انا ما نجحت في السيتي ما بنجح مكان في العالم، لان انا كنت محتاج ناس. اي مكان في ناس بكون ناجح. ليش؟ لان البضاعه والمقومات اللي عندنا تجذب كل من. صحيح. قال لي الله يوفقك. وقعنا الشيكات، رحنا لهم، حتى تفاصيلهم البسيطه في الديكور مو تعجيزيه، اللي ما يبي يكون ايجابي وياهم ما بيفهم. 7 شركات كبار عندهم وارخص من الشركات اللي برا. اختار واحده منهم، هم عارفين مقوماتنا مع دبي لانهم يتعاملون فطين مع دبي. ففعلا فضل الله وادارتهم الرائعه. ناصر حتى الليتات ترى دافعين فيهم، بعطيك رقم، هاي اللي تشوفهم بسيطين، يمكن عند اي محل تاخذهم ب 400 300 دينار على عددهم. 5400 دينار لومين ارت فخراوي. ليش عاد؟ ما شاء الله. مو لان احنا الحين عندنا بيزات، عشان كوزي لوك. لا، هذه الليت 97 مال المتاحف. المتحف على اساس تشوف الصوره بشكل واقعي وحقيقي وما تجذب على الزبون يطلع وينخدع بلون الكيسه وينخدع بالبضاعه. لازم تشوف الصوره 100% صحيحه. ف 97 ريشو يبيعهم فخراوي هاي لومين ارت الله يذكره بالخير، وان شاء الله البحرين كلها تتعامل وياه. انا اسوي له دعايه ذي وانا بعمياني. كل التفاصيل الموجوده ان الزبون يرتاح في النهايه. كل اكسبنس يعني، اللي طبعا كل الناس قالت لي انت ايش لا تخلي سوفا وايش لا تخلي كوفي ولا زبون السيتي سنتر ما يقعد. كنت اخالف هاي الشيء، ولله الحمد بفضل الله سبحانه وتعالى كنا ايجابيين في الموضوع، الى ان يوم دخلنا السيتي سنتر والله حمدت الله ليل ونهار. الحمد لله. الله يعطيكم على قد نيتكم. آمين. واكثر ان شاء الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد لك الشكر يا ناصر. يعني ما ندمت على السنين اللي انا قبل فاتتني. عندنا الحين قدام ردنا نشتغل وناخذ الاليات بطريقه ايجابيه مره ثانيه، وتعلمنا من اخطائنا ومنرد نخطا ومنرد نتعلم. لكن نصيحتي انا يعني النصيحه فعلا لكل شخص يقدر ينتهز الفرص. ما نتمنى احنا تجينا ازمات، نتمنى كل خير، بس الفرص هذه ما تتفوت. واتمنى كل شخص طبعا يطلع من الفريم اللي هو فيه ويفكر من ناحيه تجاريه، لان اصلا اذا كل شخص فكر بديره بشيء تجاري البلد ينتعش. كل بحريني انت تنتعش، اهلك ينتعشون، بيزات الفلوس فلوس الدوله بتشتغل في محلها. ناس اذكيتي من برا وناس اتي مو عندها اي دراسه ولا عندها اي درايه، يعني ناس يعني عماله عاديه، لكن يشوف ان البلد بلد خير وفي خير. حرام انه هو يعني انت ما تكون مثله. زين، وهو اذا اخذ هذه المبالغ والخير تلقائيا بيزاته بتطلع برا، ما تلومه، مو بحرام اللي سواه. صح. فلذلك 70 ل 80% من فلوس البلد تروح بسبب انت كمواطن بحريني اتكلت. لا تتكل، تقدر تشتغل، مفتوح لك المجال، مفتوح السي ار مفتوح، الحكومه تدعمك، لا حد يأيسك. لا حد يأيسك، امورك كلها ايجابيه باذن الله. والبيع والشراء، هاي البيع والشراء طبعا هاي الدول كلها قامه على البيع والشراء. صح.
تكفيت ووفيت، بالعكس أعطيت نصيحة حق الناس اللي أنا كان ودي إنك تعطيهم نصيحة، لأن نشوفك مثل ما قلنا لك إنسان ما شاء الله عليك من قصص النجاح، ونتمنى لك التوفيق. وخلصنا حلقتنا، ونشوفكم إن شاء الله على خير بإذن الله. فما الله.